السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم النهاردة في فيديو جديد. هنعمل ايه النهاردة بقى؟ زي ما انتوا شايفين النهاردة السوق بتاعنا، احنا كنا في السوق وجبنا النهاردة سمك. السمك ده احنا جايبينه بسم الله. على فكرة انا بنسى كتير. السمك ده انا جايباه ب65 جنيه كيلو. ده ب65، التلاتة دولت قاطعين 95 جنيه، كيلو ونص. التلاتة دولت قاطعين كيلو ونص ب95 جنيه. ولقيت السمك ده، انتوا تعرفوا اسمه ايه؟ انا مش عارفه اسمه ايه، بس انا بصراحه بحب اجرب الحاجه دي جديده، يعني الغريبه اللي مش موجوده كتير. فده انا جبت منه سمكتين بس عشان اجربه. ده كان بيتباع ب60 جنيه في السوق النهارده. السمكتين دولت قطعوا 30 جنيه، هما زياده عن نص كيلو شويه، بس هما اداهم لي ب30 جنيه. فهنضفه بقى دلوقتي مع بعض، او ممكن انضفه لوحدي وبعدين اوريهولكم، لان انا بصور لوحدي. برضو هرجع اقول ان انا بصور لوحدي، لان في واحده بعتلي تعليق بتقول لي تصوير كذا وحاجات كتيره يعني في كده. فانا يا جماعه بصور لوحدي وما عنديش الحامل بتاع التصوير، فاذا كان الاضاءه مش كويسه مثلا شويه او كده، عامله لكم ازعاج ولا حاجه، فممكن تعذروني حبه حبه، يعني مفيش حاجه بتيجي كده مره واحده. يلا هنضف السمك وارجع لكم تاني. هو دلوقتي يا حبايبي احنا نضفنا السمك زي ما انتوا شايفين. دوت المشط. ودلوقتي قطعنا السمك وخليناه بالشكل ده. السفة بتاعه هو يعني اتضح ان هو بيتخلى سهل جدا، يعني السفة بيطلع بالطريقة دي سهل جدا جدا يعني. فقدام اتخلى بقى نعمله بطريقة كويسة جدا هتعجبكم ان شاء الله. يلا بينا. اول حاجة هنجيب نص ليمونة كده نعصرها عليه، اول حاجة يا حبايبي حطينا هنا معلقة ثوم، بعدين هننزل بمعلقة هريسة، وبعدين هننزل بعود كزبرة، نص معلقة فلفل اسمر، نص معلقة كمون، بعدين نحط معلقة خل، بعدين عصرة ليمونة، بعدين معلقة بابريكا، بعدين نص معلقة ملح. انا بحط نص معلقة ملح لاني بحب احط على الكمون وعلى الفلفل ملح. بعدين نحط ايه 3 معالق زيت كبار، ونقلب بقى المكونات كلها مع بعض. وده يا حبيبي يا حبايبي اختياري، بس انا بصراحة ما بحبوهاش قوي، بس انا هحط ايه حاجة بسيطة كده. دي بهارات سمك، انا حطيت حبة صغننين لان احنا ما بنحبهاش، بس اللي بيحبها بيحط عليه. دي اختياري، عايزين تحطوا حطوا، مش عايزين تحطوا ما تحطوش، اللي انتوا عايزينه. بس بعد ما قلبنا بقى المكونات كلها مع بعضها دي نركنها ايه على جنب.
عندنا صينيه هنرص فيها ايه طماطم، بعد ما رصينا الطماطم نرص بطاطس. بعدين نجيب السمك بتاعنا، بسم الله نرصه. دلوقتي حبايبي رصينا السمك، نحط عليه ايه تتبيله. هي ريحتها بسم الله ما شاء الله عليها بصراحه. يا رب يكون التصوير كويس ويعجبكم. انا والله بصور على قد ما بقدر، على ما ان شاء الله كده بدعمكم ان شاء الله كده ربنا يكرمنا ونجيب لنا حامل. ودلوقتي يا حبايبي السمك خلاص اتبل معانا. دلوقتي بقى دي خطوة مهمة، ان احنا لازم نغطي السمك بورق سلوفان، لان السمكة عندنا ضعيفة رقيقة، فان احنا لو حطيناها كده في الفرن اول حاجة البطاطس مش هيبقى فيها مادة سايلة ان هي تسويها، الفرن البخار كله هيطلع. فان انت تغطيها بورق سلوفان دوت هيخلي المواد السايلة اللي في قلب السمك تنزل على البطاطس فتحليها. فاحنا دلوقتي هنغطيه بورق سلوفان وندخله الفرن. ثواني خليكم معانا. دلوقتي يا حبايبي غطينا بورق سلوفان، ودلوقتي السمك ده نضفناه زي ما انتوا شايفين. نحطه في كيسه بقى ونعينه ونحطه في الفريزر نعمله في يوم تاني. دلوقتي يا حبايبي على ما السمك بتاعنا يتعمل في الفرن نعمل شويه رز. اول حاجه نحط شويه زيت، بعدين ننزل ببصله مبشوره، دلوقتي يا حبايبي خلاص البصله بدات تصفر معانا، ننزل عليها بايه معلقه صغيره من الاسمر، معلقه كمون، معلقه ملح، شويه بابريكا، معلقه بابريكا، معلقه كركم، عود قرفه. نقلب المكونات دي كلها مع بعض، بعدين ننزل بالرز. بسم الله. قلبنا المكونات كلها مع بعض كويس، ننزل بميه مغليه.
عالية، فهو مش هيعوز من نار عالية، هيعوز نار هادية. دلوقتي يا حبايبي الرز معانا اهو استوى خلاص. بسم الله ما شاء الله. جربوه بالخلطة دي ان شاء الله هيعجبكم، ويبقى طعمه خرافة. شوف السمك، شايفين يا حبايبي السمك معانا. دلوقتي بصوا البطاطس، بسم الله. بصوا البطاطس مستوية خالص. دلوقتي ناخد من وش من الصوص بتاع السمك، ندهن وشه. دلوقتي يا حبايبي ناخد من الصوص بتاع السمك وندهن الوش بتاع السمك تاني بالشكل ده، وبعدين ندخله الفرن على الشواية بس. يلا بينا. دلوقتي يلا غرفنا الرز